قصة شب وبنت حبوا بعض بهالاوضاع. قصة شب وبنت حبوا بعض بهالاوضاع، لبعد كانوا سنة وبغلطة كل حبهم ضاع. الشب بقلبه غصة قصتن هي الحكاية، اسمع وركز رح بلش من البداية. الشب ما بيهمه الحب، بعقله صورة الحرب، بجسمه رصاصة حقد، افكار مشتتة بالورد. بعمره ما سب الرب، بعمره ما فكر يأذي حد، كلمة منه كملت انه كل حكي عنده فرض. تعرف على صبية حلوة عمره كان صغير، مشاعره تجاهها حب بس مو عرفان شو حيصير. استنى سنة ونص والمشاعر قلبه مخباية، راح لعندها هون بلشت الحكاية. ردت له لا انا رافضة كل الفكرة، انا بنت وحقي خاف من اليوم ومن بكرة. قال لها بعيوني بحطك وانا معك لا تخافي، كرمالك بضحي بحالي عالجمر بمشي حافي. ذابت البنت بلحظة اجتها حالة سكون، مسك لها ايدها قال لها انا فيكي مجنون. بلحظة قبلت البنت، بلحظة بلش الورد، بلحظة بوش الشب خلصت هالحرب. حبوا بعض 3 شهور حكايتهم ما في مثلها، اثنين العشق معهم حياتهم عم تحلى. بيوم من الايام انتقل الشب من المدينة، كل اسبوع يطلع يشوفها اصلا كانت حزينة. بيوم من الايام هو طالع لعندها، دق لها بلهفة بده يشوفها، اي كان مشتاق لها. ما ردت الصبية وبعد لحظة الخط مشغول، وعقل الشب من خوفه عليها بالخوف مرسوم. يدق لها ويدق لها لكل بنت ما عم ترد، مو طالع بيده شي لهالقصة إيه لازم حد. رجع على المدينة وحاطط براسه لأهله يحكي، راح لعند رفيقه قعد يحكي له ويشكي. بعد لحظة الموبايل البنت عم تدق له، وعلى الموبايل من الفرحة والقدر هيك كتب له. راح بسرعة مسك موبايل امه والرقم حط، شافته امه هي معصبة قالت وين عم تدق؟ قال لها للبنت اللي بحبها، للبنت اللي عايش بقلبها، للبنت يلي بعمري ما بقدر اعيش ببعدها. كانوا ساكنين بنفس الحارة، الام بتعرف اهلها، دقت له رد الاخ قالت اختك عن ابني رحلة. صارت المشاكل والشب اجن وهستر، طلع قدام بيت البنت محلت قدامه كسر، صرخ باسم البنت الكاسة كانت بايده، مو عرفان شو خبص كان رح يقطع وريده. مرت الايام حاول يوصل للبنت، بعد شهر وصله خبر حامل ببنت. سكرت الحياة بوشه كمالت الحكاية، قال يا ربي انت بتعرف شو النهاية. قصة النهاية قدام عيونه والله صعبة، دمرت حياة الشب، صارت حياته كلها لعبة بين الجنة وبين النار، بين الرصاص والدمار، بين الجثث حكي عابر وشهوة بين العار. صلى لربه صلى ركع له دعا بأحلى صوت، من غصة قلبه حس انه روحه راح تموت. مسك الشفرة على ايده حطها على الوريد، جرح كبير بلحظة شافته نفس البنت. حمزة قوم انا اسفة هيك كتب القدر، يا لبنى روحي طالعة سامحيني بس هالزمن غدر. بكيت عليه تركت الصوت بنت عمها تبكي، زوجها واقف سمعان وسم بجسمه عم يروي. قال لها شو اثباتك انه هالبنت هي بنتي؟ لتكون بنته وعم تضحكي علي انتي. براسه رصاصة من حمزة وقع قدام بنته مات، حمزة نشف دمه بحالة غيبوبة فات. بأقرب مقبرة زوج فيها اندفن، حمزة تأسف على المشفى ولبنى صوتها فجأة انكتم. لبنى مع بنتها طلعت للمدينة بدها تنسى، بلشت حياة جديدة مع بكوة خرسة. بعد سنة من الوقت عالبرندة لبنى قاعدة تصفن ببنتها وتبكي وعدمارة هي شاهدة. بلحظة بمرتشع تحت بيتهم في شهيد، صورة حمزة قدامها والتابوت بتشيع.